صار شهر كامل يوميا اشتهي الدولمة. اي والله، فاليوم قررت اسوي الدولمة. عندنا اللحم الغنم، وعندنا هنا ليه، هي هاي مو ليه، شحم. هنا ما عندنا ليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعندنا الطماطة والبصل، وعندنا البصل الاخضر، هذا معدنوس. على محمد وآل محمد. ايش راح نسوي؟ هذا البصل راح نقصه منه ونقصها منه ونقصها لحد النص، لحد النص، ونخليها وين؟ خليها بالمي الحار. هاي هيك بهالطريقة، خليها بالمي الحار. قبل كانوا يسووها هيك، من يتذكر يدقوها بالقاع وبعدين تنفتح من كيفه. فاحنا هاي الطريقة احسن، بيهم يسووها بالمايكروويف. بس هاي الطريقة احسن. ثرمناهن زين، نخلي التمن هو الرز. هو تعرف شنو ليش قالوا ليش اسمه تمن؟ ها؟ ليش اسمه تمن؟ انا هم كنت ما اعرف، بس شنو؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول لك من كانوا البريطانيين بالبصرة، زين، يقول لك واقفين كل تقواني ومدري شنو خالين وصناديق، فواقفين 10. ايه، واحد من البريطانيين كان يسوي هاي 10 من، يعني انتو ال10 الرجال تعالوا. 10 من. طماطة، طماطة مثرومة، والعدة طماطة فريش، يعني بعد احسن. شو نخلي هسه؟ معجون الطماطة. خلي ملح، انا اعرف يعني القياس ايش قد اخلي ملح. كركم، لازم كركم ويا الدولمة، لازم. كمون، كمون ملعقة مال اكل. زين الخاشوقة ليش سموها خاشوقة؟ والله ما.